السلام عليكم. شراب دوسيفوكس هو عبارة عن محلول طبيعي للشراب بدون مواد حافظة، متوفر في الصيدليات بحجمين: قارورة تحتوي على 200 ميلي بثمن 69 درهما، وقارورة تحتوي على 125 ميلي بثمن 49 درهما. التركيبة: مستخلص من صمغ النحل والأعشاب كالزعتر والأرز الأوروبي والخبازة البرية. الخصائص: يحتوي دوسيفوكس على مكونات طبيعية فعالة مستخلصة من صمغ النحل والزعتر والأرز الأوروبي والخبازة البرية، تساعد كلها على إخراج البلغم المتراكم في المجاري الهوائية وتهدئتها في حالة إصابتها بالالتهاب، كما تعمل على تقوية جهاز المناعة، مما يضفي ارتياحا شاملا على الجهاز التنفسي. دواعي الاستعمال: يعالج تراكم البلغم في المجاري التنفسية، يعالج التهاب الحنجرة، يعالج السعال والبحة. نصائح الاستعمال: الكبار ملعقة كبيرة 3 إلى 4 مرات في اليوم، الصغار ملعقة صغيرة 2 إلى 4 مرات في اليوم. في جميع الحالات يجب احترام وصفة الطبيب ونصائح الصيدلي. احتياطات الاستعمال: لا ينصح باستعماله عند الأشخاص ذوي الحساسية لمستخلصات خلية النحل، لا ينصح باستعماله عند الحامل والمرضعة والطفل الصغير، وقد يحتوي المحلول على رواسب ناتجة عن طبيعة مكوناته دون المس بجودته أو فعاليته، ويجب احترام الكمية الموصى بها، ويحرك جيدا قبل الاستعمال، ويحفظ في مكان بعيد عن الحرارة، ويستهلك في مدة لا تتجاوز شهر بعد فتحه، ويوضع بعيدا عن متناول الأطفال. كانت هذه كل المعلومات المختصرة عن شراب دوسيفوكس، وإلى فيديو آخر مع معلومات أخرى، ولكم مني ألف سلام.